عوائلنا الكرام، حياكم الله شبابنا بناتنا. طبعا جبت لكم الاكل الاصلي مال القطط اللي هو الريفلكس الاصلي. انتبه لي، ترى الصيني جاي يأذي قططكم مال القطط والكلاب. يم الامنية الذهبية بشارع المشاتل بالاعظميه. تعالوا خلينا نشوف شنو عندهم اصلي جوا. طبعا شبابنا، هذا الريفلكس الاصلي مال القطط. عندك هنا مال الكلاب، الريفلكس اصلي، مو هذا الصيني هسه اللي جاي معدته، والله القطة مالتك او الكلب مالك معدته وما ادري شو يصير بيه وكذا وغيره واسهال، العفو، الى اخره. بالمناسبه، وكلاء حصريين من 2013، الله شاهد، انا قدامي يجيبوا هذا قبل من تركيا يقصوه. عندهم يعني مثلا الشوربات، عندهم رمل، وعندهم يعني هواية امور. شو تريد؟ اكسسوارات هذني مثلا، هاي مال اظافر، مال كلاب، مال قطط، مال كذا، هاي تمشط لها القطه، هاي اشكال، اكو ملاعيب، اكو هذا السير مال كلب، مال بزونه، اشكال اكو. شباب، الاكل مثل ما تريده هو number 1، الله شاهد. ولا تنسالي، بالسوق نزل هواية الصيني وعم على اليمن. راح اخلي لكم الرقم وتواصلوا وياهم وما تخسر، وتجون هنا لكم خصم من يم اللي يجي من طرفي له خصم، ما لكم علاقة يا شباب. تحياتنا للجميع.